شجرة التطور ومراحل تكون الجنين وعلاقة الإعالة. حين يتخذ علماء الأحياء من مراحل تكون الجنين نموذجاً لمسار تطور الكائن عبر شجرة الحياة، فهم يقدمون هذه المراحل انطلاقاً من البويضة الملقحة البيضة وصولاً للجنين الجاهز للولادة، على اعتبار أن هذه المراحل تقدم صورة مسرعة عن مراحل التطور التي سلكها هذا الكائن ضمن مساره الخاص في شجرة الحياة. مثلا إن مراحل تكون جنين الإنسان تشابه إلى حد كبير مسار تطوره عبر شجرة الحياة، انطلاقا من أول واحدة خلية مرورا بمتعدد الخلايا فالأسماك غلاصا تظهر في أول مراحل التكون، فالشكل المشابه للبرمائيات وما بعدها وجود الزيت في الجنين، وصولا للشكل النهائي البشري. ولكننا نظن أن مراحل تكون الجنين لكائن ما والتي تمثل صورة مسرعة عن مراحل التطور التي سلكها هذا الكائن ضمن مساره الخاص في شجرة الحياة لا تمثل في الحقيقة سوى مسار تطوره انطلاقا من فرعه الخاص في شجرة التطور، وليس كامل تطوره في شجرة الحياة. فحين نتبع مسلك الكائنات الكربونية متعددات الخلايا فيما أطلقنا عليه اسم الحيوانيات ضمن شجرة التطور، انطلاقا من 3 متعددات خلايا حيوانية وصولا للإنسان، نجد أن مراحل تكون جنين الإنسان تعكس صورة مسرعة لهذا الفرع من شجرة التطور. لنعود هنا إلى ظننا الجديد الذي نطرحه هنا، وهو إن مراحل تكون جنين لا تمثل في الحقيقة سوى مسار تطور الحيوان انطلاقا من فرعه الخاص في شجرة التطور، وليس كامل تطوره في شجرة الحياة. فالفارق الأبرز الذي نطرحه هنا في هذا الظن هو أن علماء الأحياء قد أغفلوا في مراحل تكون الجنين عملية التلقيح، النطفة زائد البويضة، والتي تمثل حسب ظننا مراحل الترابط بين مكونين، الأول عصبي تطفلي والثاني بنيوي نباتي، والتي شكلت في عتبة متعددات الخلايا الحيوانية أول كائن من هذا الصنف المركب. إذن فالبويضة الملقحة البيضة في مراحل تكون الجنين لا تمثل حسب رأينا أول واحد خلية في مسيرة التطور، وإنما تمثل أول خلية ناتجة عن ترابط المكونين التطفلي العصبي مع النباتي البنيوي في عتبة متعددات الخلايا الحيوانية، نطفة تطفلية عصبية زائد بويضة نباتية بنيوية. ويمكننا تشبيه عملية الترابط هذه بعملية دخول خلية جرثومية عصبية إلى داخل خلية نباتية بنيوية لتشكل علاقة إعالة، ونرجح هنا أن تكون هذه الجرثومة قد أصابت خلية مولدة نباتية قبل انقسامها لتشكيل متعدد خلايا نباتي، لينشأ كائن هجين تداخلت وتلاقحت فيه المورثات ليكون نقطة انطلاق للكائنات الحيوانية، وقد يكون أول الكائنات التي تحمل صفة التكاثر الجنسي، أو ليكون نقطة البداية أو الانطلاق نحو العتبة التالية 3 متعددات خلايا حيوانية، أو لنقل بداية نشوء الثاني الانفجار الكامبري وبزوغ الحيوانات. وهكذا تصبح مراحل تكون الجنين تمثل مسار تطور الحيوان انطلاقا من بداية النشوء الثاني الانفجار الكامبري وبزوغ الحيوانات وصولا للحيوان الذي ندرس مراحل تكون جنينه. من هذه النقطة يمكننا افتراض مجموعة نتائج نظرية قد يستطيع العلم إثباتها في المستقبل. الحيوانات هي كائنات نتجت عن علاقة إعالة بين خلية جرثومية عصبية تطفلية وبين خلية مولدة بنيوية نباتية لمتعدد خلايا نباتي. أدت علاقة الإعالة هذه إلى تداخل وتبادل جيني بين العائل والمعيل،
أوصلتهما لوحدة مصير على شكل كائن واحد نصفه بالحيواني، كائن يتكاثر بإعادة دورة الترابط عن طريق التكاثر الجنسي، فتكون النطاف حاملة للموروث التطفلي العصبي للعائل، في حين تكون البويضات حاملة للموروث النباتي البنيوي للمعيل. ومع استمرار التطور أصبحت صفة العصبية الخاصة بالعائل جهازاً عصبياً أشبه بمستعمرة، لتصبح صفة البنيوية الخاصة بالمعيل باقي أجهزة الجسد. لتغدو مستعمرة الخلايا العصبية في جسدي، وبعد وصولها إلى موقع التطور كبشري قادرة بوعيها على تسخير باقي خلايا جسدي البنيوية لكتابة هذه الأفكار بهدف التواصل مع مستعمرة الخلايا العصبية الواعية الخاصة بك عزيزي المشاهد. لتصل هذه الأفكار إلى مستعمرة الخلايا العصبية الواعية في جسدك يا أيها المشاهد، وذلك عن طريق باقي خلايا جسدك البنيوية المسخرة من قبل تلك المستعمرة.